سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عاوتاني غنمشيو نفطروا في الجامع. شوفوا، دابا انايا كنمشي دائما للجامع ديال تيانفو اللي صراحة بعيد عليا علين تقريبا 40 دقيقة في ال subway، وتمايا فين كيتجمعوا اغلبية ناكلوا تما مجموعين، وتما فين كنمشيو نصليو العيد وكل شيء. وحدايا واحد الجامع غير حدا الدار ديالي، صراحة عمري مشيت ليه، ولكن وليت كنتقدم منه للحم بلا ما نمشي حتى لتما ونتقدم من عند الجزار اللي تما، فكنتقدم من عند الجزار اللي حدا هذا الجامع. واليوم غادي نمشيو نفطروا في هذا الجامع. داك النهار مشيت لتيانفو حيت كيكونوا الناس هذا بزاف، وهذا الجامع اللي حدايا صغير وكيمشيو ليه الصراحة اغلبية ديال الطلبة اللي كيقراو في هذه الجامعة اللي حدايا. فدابا كيمشيو كيفطروا تمايا، وحتى في العيد كاين اللي كيمشي غير لصلاة العيد غير تمايا. انا كنمشي تما على حساب كيكونوا اجواء عاوتاني مع كبير، هذاك اكبر واحد. فمهم، اليوم غادي نمشيو نفطروا في هذا الجامع، ولكن مع الزوج الكريم. غادي يمشي معايا رين، غنمشيو ان شاء الله بجوج وواحد جوج ديال البنات. المهم راه ما بقى والو، غيوصلوا شي 10 دقائق. عاد ولا نتفكر قلت اجي نصور، الصراحة ما راشقاش ليا نصور، ولكن قلت اجي نشعل الكاميرا ونصور ونلاهي الوقت شوية. تبقاي تفكري راه الراس غيطرطق صافي. ايوا ونصور لكم الاجواء في هذا الجامع هذا. والبنات البارح هادو اللي معايا كانوا معايا في تيانفو، قالوا لي ان الماكلة في الجامع احسن من ديال تيانفو. نمشيو نكتشفوا الماكلة ديال هذا حتى همايا. المهم قالت لي راه تيكونوا بزاف ديال الطلبة اللي كيقراو في هذه الجامعة، اغلبية مغاربة صراحة في هذه الجامعة. المهم نمشيو اليوم نجربوا. صافي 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 ما نطولش عليكم، يلا تبعني. بنات انا راه ما غاداش انا وراجلي، راه حتى خو راجلي حتى هو غادا بيه للجامع يشوف الاجواء. راجلي قال لي غير يلا يلا معانا صافي وحنا غاديين. شوفوا البنات الجامع، شوف شحال زوين. شوف المهم هنايا الرجال، هاد الجامع مخلط فهمتوا، حيت صغيور. هنا العيالات قاسمين بهادي، العيالات كاينين هنايا. المهم تنخرج نوريكم، عرفتوا زوينة الدنيا. شوفوا هادشي زوين صراحة، الماكلة عندهم زوينة. خالاتي الشينويات. البنات نسيتو فطار رمضان، نسيتو كليت ولي ولي نسيت كليت التمرة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. المهم شوفوا هادي الدخلة ديال الجامع. المهم جامع صغير ماشي بحال اللي في تيانفو كبير. وهاد خالتي هادي عقلوا عليها تنوصل للدار ونشرح لكم. المهم هذيك البلاصة هي فين كنا كناكلوا، والفوق فين صلينا. المهم عرفتوا فن اي نيها. نيها. دابا درافيتي. باي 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 باي. هاد الكاميرا ما بغاتش تدور. 你叫什么名字阿姨？那就是在这边。哇，好听名字，والله ما فهمت. باي باي. 拜拜。你很可爱。باي باي. بنات من سالينا من الجامع جينا ناخذ لنا عصير نبردوا على راسنا. جانا العطش الصراحة. يا كاين حتى ديال التوت. من انت كتشري شي حاجة كتبان لك شي حاجة احسن. ايوا ما عندنا ما نديرو، غير هي الصراحة هنا الصهد، بغينا نطلعوا الفوق نبركو في شي بلاصة فهمتوا، ماشي هنا وسط المول. صافي شحال الساعة دابا؟ 9. هاي هاي الوقت كيجري. بنات، طلعنا الفوق حيت الصراحة المول كاين الصهد بزاف كيسخن وداير ال clima. هي الصراحة واخا الجو بدا كيبرد، كتحسي بحال الصيف بدا كيدخل، ما عرفتش علاش. والله البارح واليوم الدار سخونة والمانطا لحتها بالليل جاني الصهد. الله يجي فصل الصيف. والله شوية تصب الشتا، الجو مخربق هنا في الشينوا بحال شكل تايلاند. عرفتو الجو زوين بحال رمضان في المغرب، الناس كيتمشاو، كتبقاي غادا تمشاي، الدنيا عامرة، الناس كيبيعوا ال dessert. والله العظيم. عرفتو انا الجامع حدايا دابا، حيت انا وياه قرابين، الجامع حدايا نولي ديما نجي نصلي وندوز التراويح ديالي، عرفتو بحال في المغرب فوتوكوبي. ايه ورا الاسلام فين ما مشيتو والله، حيت بزاف كيبقاو يقولوا لي كوثر كوثر واش كتصوموا واش كتصليو، كيصحابونا ما عرفتش فين عايشين، راه كلشي كاين في الشينوا، راه ومتدينين بزاف هما الصراحة. صافي هذا ما كان، تنرجع للدار ونعاود نهضر معاكم. كتشوفهم كيصليو بالجين، كيكونوا شوية بعض المرات رجليهم مقزبين، ما كيغطيوهمش شوية. المهم. على ايوا صافي، نخليكم حتى نوصل للدار، نعاود نشرح لكم على ديك خالتي. عقلوا معايا على ديك خالتي اللي كبيرة في العمر، عرفتوا راه عصباتني والله العظيم. والله خدينا هاد العصير ديال ال mangue فن، يا ويلي برد عليا والله العظيم. البنات، هذيك المراة هي كبيرة في العمر بزاف، وراكم عارفين الناس اللي تيكونوا كبار في العمر، فمسكينه مثلا بركت ولا زعزعت هكا الطبله، كتكون حاطه كاس الماء وشوية كيبدا داك الماء يتزعزع، كتقدر ليا كتهضر بالشنويه وما كنقدرش نفرزها، ما تنفهمهاش شنو تتقول، فهمت؟ كتبقى كيف نقولوا في المغرب شي واحد تيبقى ينقر عليك، الناس اللي كيكونوا كبار وكيبداو ينقروا بحال هكاك دارت ليا. وانا اول مرة غنجي للجامع تخلت، كنقول لك مسكينه زعما يعني ماشي طبيعية ولا هذا، ولكن دوك الشينويات قالوا لي لا، راها غير مرا كبيرة وهي مسكينه هكاك دايره. ولكن راه وليت كنمشي للجامع بزاف المرات وكتبقى تضحك معايا وما كتقول والو، باقا كتعصب علينا كاملين اللي كنمشيو تما، ولكن مسكينه ظريفة ظريفه. المهم نخلي لكم هنايا بعض الصور ديال الماكلة اللي كيحطونا هنا في الجامع. انا الصراحة ولفت Chinese food وكيعجبوني بزاف، وهاد الماكلة اللي تيحطوها في هاد الجامع ما تقدروش تخيلوا شحال بنينه. وراه صافي راه كنمشي كنلقى المغاربة راه كلشي كياكل Chinese food، صافي كلشي كياكل الاكل الصيني لانه vraiment بنين، والله العظيم لا بنين بزاف. فالمهم الصينيين كيفطروا بهذا الشيء، ما كاين لا بيتزا لا مسمن لا والو، لانهم هما ماشي فحالنا، هما كابرين هكايا بالروز والخضيره وهذا. بعض المرات كيحطوا لنا الخبز كنت يكون خبز عادي، يعني ماشي فحالنا تلقاي مثلا بيتزا بريوات وهذا. هما كابرين هكايا كياكلوا الروز بزاف ومع اطباق مختلفة ديال الخضر. مهم راه كنمشيو نصليو التراويح كلشي. الناس اللي كيسولوني دائما كيفاش كديروا تصوموا، كيفاش كديروا تسحروا، ها هو الفيديو وشوفوا، راه عندنا كلشي بحال المغرب، الاذان كنوضوا نتسحروا، كنمشيو نصليو التراويح عادي. ايوا المهم انا راه ما تنبغيش نغبر عليكم، ولكن صراحة هاد الشهر ما كنحسش مزيان ورمضان تيقضي عليا وهذا ما كان. فحاولت نحط لكم هذا الفيديو واخا قصير بزاف، غير قبلوا عليه، وان شاء الله نحط لكم فيديوهات اخرين وما نغبرش عليكم. تهلاو في راسكم، bye bye.